السلام عليكم يا شباب يا بنات، اليوم ردتكم مقطع جديد و server جديد، بس server من العيار الثقيل صراحة. server يدعم ال Java ويدعم ال Bedrock ويدعم جميع الاصدارات، تقدر تدخل به. بس server رهيب صراحة، رهيب ال server وما له هواي من افتتح ويقدر هنا يطلع لك الفلوس، تقدر يطلع لك كل شيء. server به تجارة، تقدر تتاجر، تقدر كل شيء تسوي. هذا spawn مالته اول ما ترسبن هنا. هذه ال server ادارة ال server يسوي لكم فعالية بين يوم ويوم، فعاليات وناسة. ال server كله تصير به فعالية، تخيلوا فعاليات، فلوس يضبطونك. واول ما تدخل، تدخل مشرط، تدخل تعبان، تجي هنا شوفوا ضبطوكم. ايضا تجي هنا ذني عشوائيات، ذني عشوائيات. تخيلوا مثلا جيت هنا، حلو، what، شوف ايش طلع لي؟ خوذة netherite. ذن عشوائيات تفتح مرة واحدة اول ما تدخل، حتى ال server يضبطوك حاجات اولية، فهمت؟ ما تدخل قبل ما تعرف شو تسوي، ما تعرف وين تروح. تقدر تدخل انت وصديقك، تقدر تدخل. وهنا ايضا اكو اثنين. شوف الحظ، ذني بالحظ، خاف عبالكم ذني بالحظ جاي يطلع لي. تقدر تدخل انت صديقك، تدخل اي شخص تريد. اذا حاب تدخل ويانا بال server، الرابط مال ال Discord مال ادارة ال server تلقونه بالوصف، وادمنيه 24 ساعة موجودين، يعني لا غش لا تخريب، وذا اكو تخريب بس بلغ. ال server نظام full، لا تخريب لا سرقه، كل شيء ماكو. اذا حاب تدخل ويانا بال server، نلتقي طبعا بال server، انا تلقوني موجود. اذا حاب تيجي تلعب وياي، نصير فريق ان شاء الله. راح افتح team، نفتح team ونسميه MT Gaming باسم قناتي، حلو. اذا انت حاب تدخل وياي بال team، تدخل للرابط مال Discord مال ال server وقول لهم من طرف MT Gaming حتى يضبط. Gaming حتى يضبطونك ويوصلونك الي، حتى تدخل ويانا بال team مالتي. راح نسوي team جبار ونسيطر على ال server كله. اذا حاب تكون ويانا من هذا ال team، ما تنسى الرابط بالوصف مال ال server. وهنا الولد حبابين كلش، يعني يساعدوكم، بس قول لهم من طرف MT راح يساعدوكم. اذا حاب تدخل، الرابط بالوصف، اذكر اكثر من مره. بس لا تنسونا بال like والاشتراك. ولا وصلنا لنهاية المقطع. الرابط بالوصف، اذكر، ال server جبار كلش. في الله.